اش كدير انت مع هادي؟ خو انا بغيت نتزوج بها، ماشي شي حاجه. تزوج بها؟ انت؟ هذه ما خداماش الزواج، هذه راه اختي كتبول لينا في الفراش وفيها الجنون. خويا، انت سوقك؟ انا باغي نتزوج. لا، أنا باغي تجيب لي نخليك. على راجل، شوفي. تجيب لي الراجل. انا باغي نخليك بايره. باغي تخليني باش بايرة؟ نشف فيك العديان والله ونشف فيك كلشي. انت دابا غتمشي معايا للدار، انت اللي غتزوج بيا. شوف، دابا غتمشي تزوج بيا. لا، واش أنا انت ما نبقاش هبيلة؟ بايرة. انا ما نبقاش بايره اخويا. وشوفي. بقيت 30 عام في عمري دابا. انا باقي صغير ما بغاش وباغي يقبل الزواج. عليا. جميل. عليكم السلام. كيف هانيه؟ سميتي سعد من منصور، نقدم لك راسي بعدا. شرفتي. الصراحة بنتي ليا من الهوا وعجبتيني، vraiment عجبتيني والله. وشوفي، انا ناوي المعقول، انا directeur général ديال واحد la société كبيرة في المغرب وبغيت نتزوج ونكمل ديني. الا بغيتي نشوف داركم ولا سميتو، نريحو ونشوفو معاكم، ماشي مشكل. متأكد ناوي الحلال؟ bien sûr ناوي الحلال، واش انا ما كندوي؟ انا تيجيك نيشان. ولا انا كيعجبني اللي يدخل من الباب، ما عنديش مع ورينا بابكم، غندخل منه عادي. وكندوي معاك. الطوموبيل ديالك؟ كلشي مزيان الحمد لله، ميسر الامور، كلشي بخير الحمد لله، الدار كاينه، كلشي هو هذا. خلص خلصه زوين. الحمد لله، اللهم يسر، اللهم لك الحمد. دابا انا راه باغي نتزوج، ماشي ما باغي. فريك. اي والله. ايوا. شكون هو هذا؟ مالو هذا؟ باش خط الوالدين، وانت فين كتزيدي قربي عندنا. خويا وين؟ صافي وليتي كتنساي. اش كدير انت مع هادي؟ خو انا بغيت نتزوج بها، ماشي شي حاجه. تزوج بها؟ انت؟ هذه ما خداماش الزواج، هذه راه اختي كتبول لينا في الفراش وفيها الجنون. دخلنا عليك والله. ها صافي وليتي كتنساي. صافي معمره لنا الفراش كله بول وجاية لي هنايا. بلاش بلاش، استنى. انا ما انا شوف أنا شوف، فكرت الله يرحمكم الوالدين، سمعوني بشين، انا ما باغي مشاكل، ما باغي شنو، انا باغي غمره. واش الا كنتي ما تزوج بها ديال ايوا حيد لا يصرى عليها شي وقع عليها. اجي خويا، بلاش. اسمح لي، الله يرحمك. اجي. وانت تعالى شوف. كيفاش تتعالى؟ كيفاش تعرف؟ عيط لي، قول لي راه كتضحك معايا. كيفاش كنضحك معاها؟ واش انت كبيرة ولا شنو؟ وقولي لي السيد مشى. سمعيني اش غادي نقول لك، انا السيد قلت لي اللي كاين. يلا هو مشى. شايفك الجنون وكتسخفي لينا. خويا واش تمسك؟ وكتقول لنا عرفتي الوالدة ناضت كتقول هزت علاش الحوايج. هادشي خويا جريتي لي على الراجل؟ لما راه اصبحتي باينة فيهم انا اليوم. ما نتزوجش انا، واش انت مريض؟ انت باغا تزوجي؟ جريتي لي على الراجل اخويا. علاش باغا تزوجي؟ كيفاش علاش باغا؟ باغي نسولك، علاش باغا تزوجي؟ كلشي تزوج الا انا ما نتزوجش، ما علياش الله. واش باغا ديري بالزواج؟ باغا نتزوج اخويا، انا باغا يا باغا نولد ولادي. بالسلامة. 30 عام دابا. وانتوما الدريات وليتو تزريطوا، 30 عام راه باقا صغيرة، امي انا 30 عام راه باقا في دار باها، نتوما وليتو تطيطوا على الزواج، شنو غديروا بهذا الزواج هذا؟ خويا انت سوقك؟ انا باغا نتزوج. لا، أنا باغي تجيب لي نخليك. على راجل، شوفي. تجيب لي الراجل. انا باغي نخليك بايره. باغي تخليني باش بايرة؟ نشف فيك العديان والله ونشف فيك كلشي. انت دابا غتمشي معايا للدار، انت اللي غتزوج بيا. واش انت دابا، كبيرة؟ انت اللي غتزوج بيا. وقيلا بنتي ليا تمسطي، وقيلا ماشي normal كتباني ليا. كيفاش ماشي مسطي؟ شوفي، انا هضرت معاك. شوف، جريتي لي على الراجل. اليوم غتمشي معايا للدار وغتدوي مع دارنا دابا. دابا دابا؟ دابا انا ما سوقيش. وانت عندك 30 عام وانا عندي 24 عام. ما سوقيش اخويا، ياك جريتي لي على الراجل، الراجل اللي كان هنا بطوموبيل شوف دارو، عندك حتى شي حاجة دابا؟ غنجيك من الاخر، هذاك اللي جا عندك بالطوموبيل والدار هذاك راه نصاب، هذاك راه مزوج. كتعرفو اصلا؟ حيت انا عارفه مزوج. كون كنتي كتعرفو اصلا كاع غتجي توقف معايا. وراه عنده الولاد، راه مرته راه صاحبتي. شوف، دابا غتمشي تزوج بيا. لا، واش أنا انت ما نبقاش هبيلة؟ بايرة. انا ما نبقاش بايره اخويا. وشوفي. بقيت 30 عام في عمري دابا. انا باقي صغير شكون وباغي غيقبل الزواج. عليا؟ شكون غيقبل عليك؟ شكون غيقبل عليك هذاك الجن اللي ساكنك. صافي دابا سير، الله يعاونك، الله يسهل عليك، خلينا نزيد بحالاتي انا. مش الصراحة عشان ساكنني. بغيت نخليك بايره وبغيت لا، نزيد بحالاتي. ما تخلينيش بايره، غتمشي معايا دابا للدار. بزازو. بزاف. واش كاين شي حاجة غتزوج بزاف؟ بيا. ولا ما بغيتيش دابا غنعيط لك البوليس وغنقول لهم بغيت تعدى عليا. واش انت هبيله ولا شنو؟ هبيله، انا ما عنديش العقل. واش انت دابا الزواج باغي تزوجي؟ اش باغي ديري بهذا ما الزواج؟ سوقيش. تزوجي قبل أنا دابا. يطفروه. كيفاش تزوجوا قبل ما نطفروه؟ صحاباتك وخواتك وعماتك صحاباتي كلهم مزوجين ووالدين، انا اللي بقيت بلا زواج. وانت 30 عام باقا، خليك تديري 60 عام وضفري لا، الشيب، انا ندير باغي نخليك تضفري الشيب. ندير 60 عام. ويشوفوا ندير فوق 60 عام، العديان بصح شكون غيشوف ويفقسوك فيا؟ يقولوا لك البيره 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 البيره. واش غتشوف واش غتبقى تقول هاد الكلمة ولا ما غتقولهاش؟ غتقول كيفاش؟ قدامي دابا ولا غنعيط لك البوليس، ما كاين غير. واش انت هبيله؟ واش كاين شي هبيلة. زواج بزز؟ بزز خاصني نتزوج. انا هذاك عنده ما الطوموبيل ما سوقيش. بغيتوش لك، بغيت لك شي واحد يكون عند gardien ولا شي واحد ما عندوش. إيه. اي هذاك الشيء اللي جابو ياكلو، ياكلو. ال gardien حيت كيخدم باب دراع وهذاك شفار. ها صافي ما خدامش. راه باينة فيك حال الشفار. انا باينة حال الشفار. باينة فيك انت حال دابا الشفار. صافي سيري وغنفقص لك العديان. ما كاين لا شفار بقيتي عليا، بايره لا ما غتزوج تزوجتيش. بيا. أو شوفي تبزز منك. وكاع الدريات اللي بغيتي التقدى ولا ديالك كرهتي؟ والدين شوف، وشارين الاولاد. بغيتي ولا كرهتي؟ ها؟ تزوج بيا. بغيتي ولا كرهت؟ اه بغيتي. خلينا نمشي بحال هادشي، الله يرحمك الوالدين. حالاتك. شوف شحال لك كيدخل الحمام بحال خروجو، جريت ليا على الراجل. دابا داك الراجل اش كان كيقول لك؟ يلاه قولي اش كان كيقول لك. انه هو المعقول بعدا، هذاك بطوموبيلته بدارو بفلوسو، انت اش عندك؟ انت باش عرفتي هو المعقول؟ اه هنا هو المعقول، باينة فيه. ها؟ باينة فيه ولد الناس. باينة فيه ولد الناس. من الباب، قال لي غندخل من غيدخل من الباب. ودابا اللي ملقاك في الزنقة وشادك قدام بنادم وفي الزنقة. وما شادنيش قدام بنادم، انا كنت غادا لدارنا ووقفني في الطريق. واش دابا عجبتك البيضة ولا عجبك الراجل؟ طوموبيل البيضة ولا عجبك هو؟ ما سوقكش، ياك عنده الفلوس، انت مالك؟ انت سوقك؟ وانت 30 عام راك باقا صغيرة. خويا ما سوقكش. ديري 50 عام وتزوجي باش تشربي عقلك. انتم بدات اليوم راه باقيين باهش. باش نشرب عقلي؟ انت اختاري. 30 عام راه شفت الشيب ناض بلا ما نوضو. انا راه دابا كتقولوا بحال ما كان، نهار اللي كتلقاو ولد الناس كتزوجوا به كتنوضوا تطلقوه وتولدوا مع ولد ولا بنت وديروا projet و1500 درهم في الشهر جايكم ديال النفقة وانتم عايشين. دابا من هادشي كامل تزيد معايا للدار وتزوج بيا قدام دارنا. دابا غتدخل عندهم وغتقول لهم انا بنتكم شفتها في الزنقة وعجبتني وبغيتها. لا لا، من هادشي كامل انا ما باغيش الزواج. ولا بغيتي نديروا القضية ما ديريش معايا النفقة، تاخذي النفقة نولد معاك ولد ولا بنت وتخليني وتزيدي. انت شكونك انت؟ ها شكوني؟ صافي سيري الله يساعدك. حيدي. زيد اصلا شنو باش ديري بزيد؟ والله تندخلك الحبس. ها شو انت مريضه؟ باش نتزوج انا باقي صغير وانت 30 عام انا 24 عام. بزز منك غتزوج. اش كنتزوج؟ كندوي معاك راه غنولي ضاربك. اش غدير بي؟ راه كنضحك معاك. اش كتضحك معايا؟ والله الا كنضحك معاك، والله داير لك مقلب، راه كنصور فيك من اللي بلا ما تعصب. شي كي معصبة وحاجه حاله. طلعتي لي السخان اخويا. خلاص كنضحك معاك والله العظيم. داك الدري تا هو راه معايا، راه صاحبي، دير لك مقلب بغينا نضحكوا معاك. شديناك واقيلا من هذاك النقطة اللي كضرك. والله راسي ضرني، شحفتيني حشومه. شديتك من هذاك النقطة اللي كضرك واقيلا. والله مشى شديتيني من النقطة اللي كضرني. oui راه كنضحكوا معاك، سمحينا كنتي هانيه ندوزو في يوتيوب وفيسبوك عادي، كنتي مقلقة ولا شي حاجة انا وبغينا نضحكوا والله العظيم. ما كنتي باغا تزوجي اخوان اللي باغي هاد بنت الناس هادي لا هو المعقول حتى هي خلي ال message commentaire ولا des privés. ها هي حتى هي المعقول الله يسهل عليها. ولا كتزوجني وتزوجي ماك. ايوا صافي ماك ناقصك شي حاجة والله يجيب لك شي ولد الناس يكون معقول. امين مزيانه ان شاء الله. المهم الفيديو ماشي مشكل يدوز، ماشي مشكل كي وجهي ما يبانش ندرق خشي وجهك. خوت كنتمنى الفيديو يعجبكم، بزاف ال partage، خلي توصل maximum.